صباح الخير، صباح العافية عليكم بنات ورداتي حبيباتي. جيت اليوم وياكم فيديو تحفيزي جديد. اليوم فيديونا هو راح أسوي سمك شوي بالفرن. طبعا أنا مسويت لكم إياه قبل، لكن حبيت إنه أشارككم مرة ثانية. بالبداية كنا نريد نسوي إحنا شوي، العفو يعني سقف على الفحم، بس الجو ما دا يساعد، كلش باردة، فقررنا إنه نشويها شوي بالفرن. عندي هاي السمكة، كيلوين. بعد ما غسلتها كل زين، بس ما صدفتها بالشوي، يعني ما أصدف السمكة. ودهنت الصينية مالت الفرن بالدهن زيت النباتي هذا اللي نستخدمه للطبخ، وملحتها من الجهتين وخليت لها الليمون دوزي. وهسه راح أدخلها للفرن وراح أكملها وأكمل غدانا كله وياكم خطوة بخطوة. يا بنات جيت أحضر للصلصة اللي راح أحتاجها للسمكة. الشي الأساسي بالصلصة هو الكاتشب. أنا ما راح أخلي معجون يعني عليها، أحمرها بالكاتشب وطعمه يصير أطيب هواية من المعجون، لأن المعجون أحسه يضيع طعم السمك كله. شوية من زيت الزيتون. طبعا إذا ما كان متوفر عندكم زيت زيتون عادي، الدهن العادي اللي نطبخ بيه، بس زيت الزيتون يعني يكون أفضل طعمه. ودبس الرمان، شوية من صلصة فلفل الحار، ورشة من الليمون دوزي همينة، لأن يحبون السمك كلش حامض عائلتي. لكم سوا. طبعا هاي الصلصة بنات كلش حلوة، تعطيكم طعم طيب، حتى تقتل الزفارة مالت السمك. بنات بعد ما استوت عندي استواء كامل من جوا، بس قبل ما تستوي استواء كامل خليت البصل وشرائح الطماطة، وهسه راح أحمرها بالصلصة من فوق، يعني هيك بهاي الطريقة، وأدخلها للفرن وأشغل عليها اللي فوق، بس مجرد ما تتحمر عندي لأن استوت هي. وهنا بنات بعد ما خليت الصلصة على السمكة تماما بهذا الشكل، راح أرجع أدخلها للفرن. حبيباتي ورداتي صديقاتي، كملت غدانا وكملت السمكة وصارت بهذا الشكل اللي يجنن. حضرت الطرشي واللبن والتمور والتمن الأحمر سويت. طبعا كلكم تعرفون طريقتي بالتمن الأحمر. ولهنا أقولكم لا تنسوني باللايك والاشتراك ودعم القناة كي يوصلكم كل ما هو جديد، ونبقى عائلة حلوة إن شاء الله، وبيكم أكبر وأتقدم وأقوى. وانتظروني فيديوهات جديدة. سهمنا وسهمكم ألف عافية. في أمان الله.